اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. كما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم اخر نهار في رمضان، الصراحة والله الا ما سخيناش به. ان شاء الله يجي رمضان الجاي ان شاء الله وتكونوا حققتوا كاع الاماني ديالكم اللي ما تحققتش في هذا رمضان هذه، ان شاء الله تحققوا ان شاء الله في رمضان الجاي ان شاء الله بطولة العمر يا ربي وبالصحة، هي أهم حاجة. المهم دابا غادي ندي حسن أول حاجة. المهم دابا باقي لنا على الأذان شي ساعة ونص بحال هكاك، غنزل حسن راه هو كيتسناني، غنزلو نحسن ليه، خصو يحسن شعره، وغادي ننزل أنا. هذه هي جلابتي ديال العيد، هذه مخيطاها ليا ماما، شوف علقتها باش نوريها لكم مزيان. هذه مخيطاها ليا ماما، كانت خيطاتها ليا فاش ولدت سلمان. المهم ولبستها مرة واحدة، لبستها مرة واحدة وقلت صافي هذه هي اللي غادي نعيد بها، وباغيه ننزل نشري ليها زيف. هذا ماشي صفر، كيبان في الكاميرا صفر، ماشي صفر، هذا داك الخضر، اش كيقولوا ليه ما عرفتش، بلاته حسن ما عرفتش هذا اللون هذا اشنو هو، داك الخضر مصفر ولكن ماشي صفر، حيت هي كتبان بحال الصفر في الكاميرا الشتا. لا مخيطه بداك ال bleu ciel. شفتوا؟ نقلب لكم تشوفوا. دابا واقيلا اللون ديالها غيبان مزيان، دابا ها هو اللون ديالها غيبان شوية دابا. شفتوا؟ ها نتوما مخيطه بهذا ال bleu ciel ومديوله القب ديالها بهذا ال bleu ciel، هذا داك الخضيضر، داك الخضيضر المشعشع، اش كيقولوا لي، المهم تتقولوا لي وصافي. وهاد المخيطه بهاد ال bleu ciel. المهم انا ما كنفهمش في الخياطات بزاف، هادشي ماما اللي كتفهم فيه، هي اللي خيطاتها ليا ماما الله يخليها ليا. ايوا قلت هي اللي غادي نعيد بها. عندي ليها البلغه ديالها في هاد اللون هذا، عندي ليها البليغة ديالها في هاد اللون هذا، خاصني ليها زيف. المهم دابا صورتها باش نهبط نجيب ليها زيف. داك العام كنت درت ليها زيف تقريبا ماشي بحال هاد اللون، داك الشيبي، وجا داك الشيبي ما جاش زوين معاه بزاف. المهم دابا غنزل نشوف ليها زيف وغادي نهبط حسن يمشي يحسن. وجمعت الدار، شو هانتوما جمعت الدار وطرفت كل شيء، كل حاجة حطيتها في بلاصتها، وداكشي اللي كان عندي ديال رمضان حيدتو، داك اللي كانوا هنايا حيدتهم. المهم ولكن خليت النو داك الضو خليته حيت كيعجبني اصلا، غنخليه ما غاديش نحيدو. وغنوريكم اشنو جبت باش نديرو تا الزينة ديال العيد، نوريكم. يلا بينا، هيا بينا. عرفتي في الفطور قلت لمحمد في الفطور غادي نسخنو غير داك الشيء اللي عندنا في الثلاجة، صافي بركة الله يجعل البركة، نسخنو غير هذاك الشيء اللي عندنا في الثلاجة. حسن عجبوك الحوايج ديال اللي غتلبس، الحوايج المغربيين؟ قوي قوي. عجبوك بزاف؟ انت راه فرح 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 فاش كنت كنقيس عليه، وحنت باغا نصلح لهم حوايجهم وجبتهم باش نصلحهم لهم وكنوريه، عرفتي بغيت يتسطى بالفرحه. حسن غنحسن ليه شعرها شوية صراحة، هو محتاجه هنا الجناب هنا وهنا، انا كنبغي هنا يبقى لي، ما كنبغيش يحسنوا لي هنايا. عشان مش عايز شعري يكون فاضي. شعرك يكون فاضي، هو ما كيبغيش شعره يكون خاوي، كيبغي يبقى عنده الشعر. وهنا الصراحة ما كيديروش لي حسنه زوين، ياك؟ المغرب احسن. المغرب احسن. حنا خويا عرفتي شنو نديرو؟ نهزو خويا ماليطاتنا نمشيو للمغرب، مالنا حنا جبركنا في هاد البلاد. كلشي المغرب احسن، كلشي المغرب احسن. عرفتي شنو جاب الله زاد دابا كلشي عليه المقاتلة. كنت بغيت نزل زعما نشري زعما باغي ناخذ شي صباط ولا شي حاجة، راه خديتها مورا العيد صافي ما غنشري والو حتى مورا العيد. المهم خديت هاد اللون هذا، شوفيه شانيل، خديت معاه ال bonnet لتحت نفس اللون. المهم حاولت نجيب نفس اللون، ما غتلقايش نفس اللون 100%، ولكن المهم حاولت نجيب نفس اللون باش يكون ال bonnet لتحت وهذا فوق منه. المهم انا مهم هذا يكون نفس اللون ديال الجلابه، ياك كيبان بحالو، كيبان بحالو. سخن الفرن عشان نعمل سخن الفرن بحالو ياك وصافي. المهم هذا ما بغيتش ناخذ. كاينين اللوينات المشلضين، دوك اللي كيكونوا فيهم الزواق بزاف. كان داخل فيه هذا اللون هذا ال rose. لا، ما بغيتش انا هكاك، عندي بغيت غير شي حاجة simple يكون في نفس اللون ديال السفيفه صافي. وال bonnet هادو بجوج، حيت كتقولوا لي قولي لي الاثمنه. المهم هادو بجوج لقيت المكازات حالين، ما غيسدوش دابا حتى دابا، كيف ما قلت لكم ما يسدوش دابا، يسدو دابا حتى وقيلا حتى من مورا العشاء صافي. OK، هانتو هذا ب 200 جنيه وال bonnet ب 85 جنيه، يعني كلشي ب 285. مزيان. المهم دوزو. انا عمرني ما شريت هاد الثوب هذا، هاد الثوب هذاك اللي كيلصق عمرني ما شريته الصراحه، اول مرة نشريه. هذاك الثوب اللي كيلصق وكبير. انا باش كيعجبوني الزيوفه ديال مصر كبار، لا في العرض ولا في الطول. هما قال راه في الطول ديالهم 120. شفتو باش عجبني انا داك الثوب الثقيل اللي كيلصق على الراس. انا هادو هما الزيوف اللي كيعجبوني، اللي كيلصقوا على الراس. عمرني ما درت الزيف بحال هكا، لا ما جانيش زوين. اجي شوية هكا، لا كما كندير انا. المهم دابا ان شاء الله غدا ونلبس ان شاء الله، الا بقينا في الحياة ونوريكم كي غندير ليه مع ال bonnet، يجيني زوين حتى هكا، يجي زوين هكايا. الا كنتي لابسه شي حاجة بحال هكا مدرقه العنق وديري هكا وديري فنيته هكا وهكا، كيجي هكا زوين هكا شيك عاوتاني. ولكن يكون هذا نفس اللون ديال هذا. ايوا صافي، هادشي غتضحكوا عليا تقولوا لي انا كتوجدي الغدا ديال العيد من دابا. كنوجدو من دابا حيتاش غدا، باش غدا غير نحطو صافي يطيب وصافي، مبقاش واخا الكوزينة غدا العيد. انا صراحة كنت بغيت ندير لهم ماكله مغربيه، بغيت ندير لهم اللحم بالبرقوق وبغيت ندير لهم شوية السفه وداكشي. وقال لك محمد لا، قال لي عافاك ديري ليا المحشي، انا رانا مشهي المحشي. وهو اللي مشى تقدا. شوفوا نتوما، مشى تقدا جاب الدنجال. شوفوا الدنجال ما شاء الله، جاب الدنجال، جاب القرعه، واخا القرعة كبيرة قلت ليه جيب ديال المحشي وجاب هذه ديال كبيره. المهم ما علينا، جاب الدنجال، جاب القرعه، نوريكم جاب الكروم. شوفوا الكروم باين ما شاء الله، كروم. جاب ورق العنب، مع انه الصراحة ما عرفتش علاش جاب هاد الورق العنب. حنا بركة لينا غير الخضرة والكروم بركة زعما. جاب حتى ورق العنب، المهم جاب ورق العنب، شفتوا ما شاء الله زوين. دابا هاد ورق العنب غنحيد ليه هاد النباته هادي كتخليوش ليه هاد النباته صافي وديروه يتسلق. رانا déjà شاركت معكم المحشي في الفيديو، في واحد الفيديو، وما كانش فيه ورق العنب، كان فيه كروم وكوسه والفلفله. نوريكم الفلفله، جاب حتى الفلفله، هذه الفلفله ديك الصغيرة. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نحشيه، وهادشي كيشد الايد. المحشي ماشي صعيب في الطياب ديالو اولا باش توجدي ليه الصلصه ديالو، توجدي ليه التسبيكه، هما كما كيقولوا التسبيكه ديالو. هو الصعيب ديالو هو فاش كتبغي تبركي تحشيه، هو فاش هذا هو اللي كيشد الايد، كيبغي ضروري شي حد يعاون. ولكن محمد ان شاء الله غيعاون. نهضر معكم في نفس الوقت كنقي فيه، كنحيد ليه هاد النباته هادي، شا هي كتحيد الراس. هاي شفتوا هاد النباته هادي، هاي شفتوا هاد النباته هادي كنحيدها ليه صافي باش نردو يتسلق. ايوا صافي، يلا نخليكم معايا نقاد هاد الشيء، وكانت شي حاجة نوريها لكم راه نوريها لكم. قلتي شنو مني المهم راه صورت معكم المراحل ديال تحضيرات المحشي. هو اللي صعيب فيه هو انك كتبقاي تسلقي، خاصك تسلقي الكرنب بوحدو، ورق العنب بوحدو، كتقوري الخضرة هذه الكوسه، ودرت حتى الدنجال والفلفل. الفلفله ساهله ماشي صعيبة صافي. وهنا باش نوجد، شوفوا باش نوجد الروز، ها هو تسبيكه المحشي. هادشي كامل كياخذ الوقت الصراحة. كل محمد والدراري مشاو فطروا وانايا ما فطرتش، قلت لهم خلوني فرقت غير صيامي وشربت الماء صافي. قلت لهم خلوني نكمل، الا مشيت بركت صافي غعتي داك ملي كتبركي كيبرد فيك الدم جا ما ينوضك عاوتاني. قلت بعدا حتى لا بركت صافي غادي نبرك، نبرك ما نبقاش واقفة طبعا لانه راه الكمية بزاف. غنبرك ونحشي على خاطري بحق اشنو تجمع الكوزينة. تشوفوا الماعن، تجمع الكوزينة وغسل الماعن وكلشي. المهم نوريكم نتوما شوفوا، ها هي تسبيكه المحشي، ها هو يا الكروم غيتقطع مازال، ها الكوسه، الدنجال، هاد ورق العنب درت ليه بحال هكا باش يتقطر مزيان. شفتوا فرقتو ورقة ورقة، راه كان مجموع مع بعضياتو، فرقتو ورقة ورقة ودرتو هكايا باش يتصفى اكثر، خصو يتصفى مزيان، وخاص هاد الروز يبرد شوية. عرفتي شحال الساعة؟ بلاتي نوريكم شحال الساعة. شوفوا 8، ها هي كتبان لكم. المهم 8 دابا، يلاه ساليت ويلاه غنفطر. صوبت لي غير نسكافيه، ها هو نسكافيه، درت ليا بطبوط. شكون عزيز عليا البطبوط بالزبده؟ بارك عليا، انا عزيز عليا بطبوط هكا بالزبده، هو اللي غادي نفطر به صافي. الله يجعل البركة. هذا فطوري وعشايا صافي، الله يجعل البركة. حتى غدا ان شاء الله نحاولوا اليوم نعسوا بكري باش غدا ان شاء الله نفيقوا بكري، باغي نمشيو لصلاة العيد ان شاء الله، وغنشارك معكم ان شاء الله غدا تشوفوا اجواء صلاة العيد هنايا في مصر. ما شاء الله كتكون الاجواء فنه بزاف بزاف، كتكون فرحه وبهجة للدراري الصغار وكلشي كلشي كيكون واحد الاجواء ما شاء الله. وان شاء الله باغي نمشي نصور معكم، نمشي ان شاء الله نصور باش تشوفوا معنا الاجواء. ما تديوش عليا باقا ما واكلاش، ولكن واخا هكاك والله ما فيا الجوع. شي هاد رمضان واخا هكاك داز دغيا، ما حسينا لا بجوع، ما حسينا لا بسخفه، لا حتى شي حاجة الحمد لله. وداز دغيا والله بحال غير البارح، يعني اسرع رمضان انا بعدا داز عليا في حياتي كاملة، اسرع رمضان هو هذا. المهم ما علينا، شوفوا باش ندير لكم مونتاج دابا الفيديو، نحطو لكم دابا رشتو دابا 8، نحطو ان شاء الله مع 10 باذن الله صافي. ابتداء ان شاء الله من بعد العيد غنبقاو نحطو فيديوهات بكري، ما نبقاوش نحطوهم مع 8 مع التوقيت ديال يعني 10 بتوقيتي انا، كيكون 8 بتوقيت المغرب. نوليو نحطو ان شاء الله مع ديك 6 7 بحال هكا توقيت المغرب طبعا، 6 7 يكون احسن. وتنتوما كتبوا لي اراء ديالكم شنو التوقيت في التعاليق، كتبوا لي في التعاليق اراء ديالكم شنو التوقيت اللي تبغوني ان شاء الله من بعد العيد ان شاء الله نبقى نحط لكم الفيديو، او غدا الفيديو ديال العيد مثلا معاش التوقيت اللي بغيتي نحط معكم الفيديو ديال العيد ان شاء الله ليكم مناسب لكم حتى نتوما. و زهرة الياسمين، محمد كيفكرني بزهرة الياسمين، كيحسن محمد كيحسن خارج كيفكرني زهرة الياسمين. محمد باغي يشكر بزاف واحد السيدة سميتها زهرة الياسمين على التعاليق ديالها الزوينة. محمد اللي خارج، حيت محمد اللي كيقرا التعاليق اكثر مني انا غير سمحوا لي والله ما كنسالي، ولكن راه محمد كيوصلني بكل تعليق كيقول لي نورا شوفي راه واحد التعليق اش قال شنو قال شنو قال. شكرا لكم بزاف. زهرة الياسمين تعليقاتها كلها على وانت بتتكلمي. زهرة الياسمين شكرا لك بزاف، لا يخطيك حبيبه ديالي على التعاليق ديالك الزوينة وعلى التشجيعات ديالك، كتشجعي الناس انهم يدخلوا يشتركوا في القناة وكتقولوا لهم يلا نوصلوا مرة 10,000. احنا ما شاء الله قربنا ما بقى لينا والو. شكرا لك حبيبه ديالي، لا يخطيك عليا والله يحفظك والله يحفظكم كاملين والله يخليكم ليا. المهم دابا غادي نقول لكم بسلامه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر، وكثرونا بزاف les likes في هذا الفيديو هذا، وان شاء الله نتلاقاو غدا في الفيديو ديال غدا ديال العيد ان شاء الله لو بقينا في الحياة. يلا بسلامه عليكم، bye bye.